السلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بألف خير. وان شاء الله هاد النهار غادي نشارك معكم الكبده ديال العجل كي كنصبوها في الكوكوط. المهم ان شاء الله تبعوا معايا المراحل الاخيره. كما كتشوفوا البنات هنايا عندي الكبده ديال العجل، سلقتها مزيان وقطعتها طريفات. وعندي هنايا واحد 3 ديال البصلات كبار قطعتهم بحال هكا شرائح طويله. وعندي هنايا قزبر ومعدنوس، وعندي هنا مطيشه، درت لحساب 2 حبات ديال المطيشه. كما كتشوفوا هنا عندي التوابل العطريه كامله، وعندي هنا شويه الفصوص ديال الثوم كما راكم تشوفوا قطعتهم طريفات. وعندي التحميره، شويه ديال الكمون، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الخرقوم، شويه الفلفله السودانيه، وشويه ديال الملحه. وعندي هنا الزيت كما كتشوفوا. دابا غادي نديرها في الكوكوط، غادي نشعل على كوكوط ديالي، غادي ندير الزيت كما كتشوفوا. غادي نخلي الزيت تاعي تسخن شويه. بنات ما وريت لكمش انا صايبت الخبيزه وجدتها طيبتها. انا الخبيزه كنشريها ونغسلها مزيان ونقطعها ونفورها ونديرها في كونجيلاتور. وكون من نبغي نجبد واحد شويه كنقسمهم هكا في الميكات ونجبد واحد شويه، كندير فيها البصله والمطيشه والثومه وكنفورهم. عفوا ما نديرش المطيشه، غير البصله والثومه وقزبر ومعدنوس كنفورهم مع الخبيزه كما نقولوا البقوله، نفورهم مزيان ونديرهم في كونجيلاتور. ومن نبغي نجبد كل مره نجبد شويه. ودابا من نقليه كندير فيه العطريه وندير فيه الزيت، نزيد عليها واحد شويه ديال الثومه نقليهم مزيان. ديك الثومه نقليها مزيان ومطيشه ونحط البقوله ديالي نقليها مزيان، ندير فيها التوابل. بنات تجي زوينه بزاف. ها هي دابا غادي ندير البصله، وغادي ندير الكبده باش نقليهم شويه. غادي نخليهم يتقلاو شويه، عاد نضيف قزبر ومطيشه والتوابل ديالنا. دابا بغيت نخليه يتقلى شي شويه. بنات كما كتشوفوا كنقلي الكبده مزيان. دابا غادي نضيف مطيشه ومعدنوس وقزبر. غادي نزيد التوابل ديالي وهاد الصوص تاع الثوم هادي كما كتشوفوا التوابل ها هما. البنات كما كتشوفوا درت التوابل ديالي وقليتها مزيان حتى قليتها مزيان وعاد درت التوابل. دابا غادي نضيف الماء يكون مغلى البنات، يكون طايب. كما كتشوفوا البنات
ما غبيتش عليها بزاف ديال الماء، غير شي شويه كما كتشوفوا. وغادي نقفل عليها الكوكوط ونخليوها طيب، وان شاء الله نتلاقاو في كما قلت لكم ان شاء الله في التقديم ان شاء الله بحول الله. كما كتشوفوا الخبيزه هضرت لكم عليها. سمحوا لي وجدتها قبل ما ندير هذا الاخر الفيديو هذا ديال الكبده. كما قلت لكم انا كنشري الخبيزه كنغسلها مزيان البنات، كندير فيها واحد النقطه ديال الجافيل، غير نقطه صغيره، كنخليها ترقيت نغسلها مزيان. واخا كاين اللي شحال واحد كيجيبها من الجرده، ولكن انا كنغسلها مزيان، ندير فيها واحد النقطه ديال الجافيل، نغسلها مزيان وكنقطعها ونفورها، وكندير معاها شويه ديال البصله، شويه ديال الثومه، قبيطه ديال المعدنوس وديال القزبر، نفورهم مزيان مع ديك البصله والثوم، وكنديرهم كميمسات في الكونجيلاتور. ومن نبغي نجبد كنجبد كميميسه ونخليها تذوب ونقليها شي شويه في الزيت، ونزيد عليها الثومه ومطيشه محكوكه، نحك واحد المطيشه ونحك الثوم، وكنقلي مع ديك البقوله ديالي مزيان، وكندير التوابل وشويه ديال الزيت كي قلت لكم، وتجي هكا البنات تجي زوينه بزاف. جربوها وغتشوفوا. المهم البنات نخليكم ان شاء الله حتى طيب الكوكوت ديالنا. خوتي خواتاتي كما كتشوفوا هذا هو الطاجين ديالنا ديال الكبده ديال العجل. كما كتشوفوا كتجي بنينه وزوينه ان شاء الله كما غادي نوريكم. وكان اللي يشويها وكان اللي يديرها هكا مع البصله والمطيشه. حتى نوريكم. نتمنى تعجبكم البنات، ورافقتها مع كما قلت لكم الخبيزه ديالي. ها هي كما كتشوفوا. شكون من عشاق البصله كتاكل البصله؟ انا كتعجبني البصله ناكلها، ونتمنى يعجبكم البنات هاد الوصفه هادي كما كتشوفوا. نتمنى تعجبكم البنات هاد الوصفه، وشكرا لكم وبسلامه عليكم اخوتي، تهلاو براسكم. Très nombreux, je crois qu'il y a une dizaine d'années, il était que un ou deux. Ce sont des gens qui n'ont pas forcément fait une carrière mirobolante, on les a pas mis à des postes très exposés. Forcément. Et c'est peut-être ce qui pourrait se passer, c'est la crainte des députés des fonctionnaires britanniques. Ils craignent que leur carrière aujourd'hui se retrouve gelée puisque le Royaume-Uni n'est plus dans l'Union européenne. Olivier Henrion, en tant que touriste, si on veut aller en Grande-Bretagne après le 31 janvier, qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui change? Rien. Rien, voilà. Continuer à y aller. En fait, le Royaume-Uni avait déjà une place un peu spéciale dans l'Union européenne. Vous savez, on parle souvent de l'espace Schengen, qui fait que quand on va en Allemagne, quand on va en France, on passe la frontière sans même s'en apercevoir. Pour le Royaume-Uni, c'était différent. Déjà, quand le Royaume-Uni faisait partie de l'Union européenne, il fallait toujours montrer son passeport. Il y avait toujours des fils. Quand vous prenez l'Eurostar, par exemple, il y avait un contrôle assez strict. Ces contrôles vont continuer, vont perdurer. Ça, c'est en tout cas ce qui va se passer jusqu'à la fin. Ça pourrait être le cas, effectivement. Tout ça dépend encore une fois des négociations, de voir. Parce qu'aujourd'hui, on peut effectivement acheter de l'alcool, par exemple, ou des cigarettes en France ou au Luxembourg, sans avoir à déclarer quoi que ce soit à la frontière. Là, a priori, après le 31 décembre, il y aura, les règles vont changer. Est-ce qu'il y aura une sorte de tolérance acceptée? On ne sait pas encore. Ça fera vraiment l'objet de la période de négociation. Bon, on est sûr, en tout cas, Olivier Henrion, qu'il n'y a pas de retour en arrière possible maintenant. A priori, non. Alors, à court terme, non. C'est-à-dire le Royaume-Uni, dans la nuit de vendredi à samedi, quitte l'Union européenne. Alors après la période de négociation, le départ sera encore plus acté. Maintenant, qu'est-ce qui va se passer dans 5 ans, dans 10 ans? Pour aller skier, Et Régine nous a... se détendre un peu aussi. Et Régine nous a retrouvé un disque du Gaufret de Derrière les Fagots, que je ne connaissais pas en tout cas. Mais oui, ça s'appelle C'est tout
البنات كيما كتشوفوا دخلت صورت لكم شويه بلا ما نهضر شويه يحسوا شويه. كان اللي يبغي ولا نصورو كاين اللي ما يبغيش. كان حشمت نسولهم وصافي. المهم راكم معايا.